السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي، معكم عبد الفتاح خميس. الكثير ممن يستعملون أجهزة دريلز لا يعرفون الفرق بين جهازي دريل والإمباكت دريل، وفي أغلب الأحيان ربما لم يسمعوا بهذا الأخير من قبل. في هذه الحلقة سنعرف الفرق بين كل من الجهازين ومجالات استعمال كل منهما. وقبل أن نبدأ تأكد من أنك ضغطت على زر الاشتراك واللايك حتى تدعمونا على الاستمرار. هيا بنا نبدأ المقارنة. أولا، التصميم والمصنعية. نلاحظ أن جهاز الإمباكت دريل أصغر حجما من جهاز دريل، ويظهر ذلك جليا عند أغلب الشركات العالمية: ديوالت، ميلواukee، ماكيتا، كراون، إلخ. وذلك عائد أساسا إلى غياب علبة التروس أو ما يسمى بعلبة التحكم في شدة العزم، بالإضافة إلى غياب آلية التبديل بين أنواع الريش والرؤوس في الإمباكت دريل وتواجدها في الدريل. فببساطة نستطيع القول أن الإمباكت دريل يساوي دريل ناقص علبة العزم ومكان تثبيت المفاتيح. لكن ماذا عن الأداء؟ إذا ما تحدثنا عن أداء كل من الجهازين فغالبا ما يكون جهازان يمتلكان نفس الفولت، وهذا يعني نفس القوة، فنجدهما إما 20 فولت أو 18 فولت. لكن إذا ما جربنا الجهازين نلاحظ الفرق الشاسع بينهما، حيث أن جهاز الإمباكت دريل باستطاعته شد البراغي وإدخالها في الأخشاب شديدة القساوة والمعادن الصلبة بسرعة وسهولة أكبر بالمقارنة مع الدريل، وذلك عائد أساسا إلى أن الإمباكت دريل يحتوي على ميكانيزم داخلية أشبه ما تكون بآلية الطرق، وهذا ما يجعل من شد البراغي أسرع وأسهل. وحسبك أن تعلم أن هذه الآلية تجعل من الإمباكت دريل أقوى من الدريل ب3 أضعاف كاملة. نعم، 3 أضعاف. لكن ماذا عن وظيفة كل من الجهازين؟ الإمباكت دريل يمتلك رأسا سداسي الأضلاع كما ترون، مما يجعله حرفيا جهازا لشد البراغي وفقط، ولا يمكن بأي حال من الأحوال تركيب إكسسوارات أخرى فيه. وعلى العكس من ذلك جهاز دريل يمتلك مرونة أكبر، من حيث أنه يتناسب مع كل الإكسسوارات التي تخطر على بالك. وحيث أن الشركات رأت أن قلة الخيارات التي أتيحت في الجهاز ستجعل منه جهازا غير مرغوب فيه وغير مطلوب في السوق، راحت بعض الشركات لتصميم إكسسوارات خاصة تتناسب مع الرأس السداسي للجهاز حتى تزيد من استعمالات الجهاز وتتيح خيارات أوسع. وفي الأخير لنلقي نظرة عن أبرز الاختلافات التي أوردناها بين كل من الجهازين.